ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. معاكم أميرة من قناة جمالك طبيعي مع أميرة. ان شاء الله بإذن الله يا حبايبي النهارده جايه لكم بوصفة جديدة ان شاء الله، ودي بإذن الله هنتكلم فيها عن الأسنان. اي حد عنده جير في أسنانه، الوصفة دي بإذن الله كفيلة ان هي تخلي الجير يسقط لوحده. في التهابات في اللثة، برضو بتخلي السنان بيضة جدا. هنعملها ان شاء الله مع بعض، ويا رب تنال اعجابكم وتعجبكم. معلش انا متلخبطه شويه. بصوا يا حبايبي، ان شاء الله هنبدا باذن الله وصفتنا بالصلاه على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ويا ريت اللي ما عملش لايك واللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم باذن الله كل جديد. اللي معانا النهارده وصفه تفتيح الاسنان. هنجيب حاجه نحط فيها حاجه زي كده او طبق، اي حاجه اللي يعني المتاحه عندي. وهنجيب معلقه صغيره خالص كركم. تمام. بصوا بقى معانا اهو، بصوا يعني بما يعادل فصين توم كبار، بس انا طبعا عشان ايه فص صغنن اهو. وهنجيب مبشره اهي، طبعا مش عارفه عندكم ولا لا، اللي ما عندوش طبعا بيستخدم اللي هي دي اللي هي العاديه، او يعملهم في الكبه. اهي يا جماعه، بصوا انا هو ده اللي انا محتاجاه اهي، حته صغيره خالص من التوم. طب التوم احنا بنحط التوم ليه يا جماعه؟ احنا بنحط التوم علشان التوم بيشيل اي التهابات في اللثه، ماشي، وبيحافظ على الاسنان، وبيخليها يعني مفيش بقى ميكروبات، مفيش، تعتبر مطهر. يعني انتوا اعتبروها كده تعتبر مطهر. تمام يا جماعه. بصوا الوصفه دي سهله خالص خالص ومش مكلفه، يعني اكيد كلنا عندنا كل الخطوات بتاعتها في البيت. هنجيب معلقه طبعا، اي عندك اي معجون اسنان، انا مش بشرط حاجه معينه، وهناخد منه معلقه اهي. وهنهرسها كويس. بصوا بقى اهم حاجه في الموضوع ده التقليب كويس علشان التوم، يعني طبعا احنا انتوا عارفين احنا حطينا توم. اهي يا جماعه، بصوا حسيناها ناشفه شويه، هنزود كمان سنه صغيره معجون. نقلب تاني. بصوا يا جماعه اهي، ده شكلها. تمام. طبعا هتجيبي فرشه نظيفه، تمام، وتقومي اهي تقومي واخده منها وتغسلي بيها اسنانك. طبعا هتكرري الموضوع ده مره الصبح ومره بالليل. زي ما قلت لكم الكركم مطهر والثوم برضو مطهر. اي حد فيه جير في اسنانه صفرة، حاول كذا مره مثلا ان هو ينضفها عند الدكتور وبترجع تاني. الوصفه دي هتداوموا عليها، عايزه اقول لكم جميله ومش مكلفه كمان. المعجون كده كده انت بتستخدميه الصبح او بتستخدمه الصبح. الكركم موجود في كل بيت، واكيد الثوم. فعايزه اقول لكم جربوا الوصفه دي، وان شاء الله باذن الله تعجبكم جدا جدا. وفي كمان حاجه يا جماعه، زي ما بقول لكم، يعني انا دلوقتي في مثلا تعب في اسناني، عندي مثلا ضرس مخروم،
عايزه اقول لكم احنا لما بنستخدم التوم والحاجات دي لفترات، محدش يقول لي لا التوم ممكن يهري اللثه. لا، التوم مش هيهري اللثه ولا اي حاجه. التوم محطوط عليه معجون ومحطوط عليه كركم، فسدوا يعني الحرقان اللي ممكن يطلعوا، او ان مثلا واحده مثلا تحس ان بقها مثلا لسعها. لا، جربيها وباذن الله هتعجبكم. وبصوا اهي هتاخدوا يعني طبعا. بصوا بقى حفظها، انت ممكن تعملي منها مثلا كميه، ممكن تجيبي مثلا نص، مثلا كام فص توم كبار وتعملي منها كميه. الوصفه دي يا جماعه هتقعدي عليها اسبوع، بس من اول مره هتشوفي الفرق وهتشوفي النتيجه بتاعته. هتقعدي عليها مره اسبوع، مره باذن الله اول ما تصحي تغسلي اسنانك، ومره قبل ما تنامي. يعني اول غسلي بالوصفه دي اسنانك كويس جدا. الغسيل بتاعها لمده بالظبط 3 دقائق، تفضلي تغسلي فيها 3 دقائق. يعني غسلتي بيها مثلا، خدتي مره هتشطفي بقك وتحطي كمان مره وتدعكي تاني. ومن اول استخدام والله يا جماعه والله هتشوفوا نتيجه حلوه جدا وهتعجبكم. وزي ما قلت لكم كرروا الوصفه دي لمده اسبوع، مره الصبح ومره بالليل. اعملي منها كميه وحطيها في التلاجة. بوله زي دي تمام يا جماعه، ومفيش، حطيها في كيس، غطيها بورق فويل، كوبايه صغيره، اي حاجه عندك متاحه ممكن تشيلها فيها وتحطيها في التلاجة، ويعتبر كانك عندك معجون جاهز. يا دوب هتاخدي منه بالفرشه الصبح عشان مش كل يوم تعملي كميه وتدعكي بيها اسنانك. الوصفه دي يا جماعه مجربه وحلوه جدا، وبعدين حاجات طبيعيه بنغسل بيها اسناننا مع المعجون. احنا عارفين المعجون مع المدى بيسمر من الشفايف، وبيسمر تحت البق مطرح ما بينزل مثلا المعجون بيسيل واحنا بنغسل. فالكركم ان شاء الله مش هيخلي الوصفه دي معاكي تعمل كده، لان الكركم برضو بيفتح البشره. ومعلش انا رغيت معاكم كتير. بتمنى يا رب الوصفه تكون عجبتكم. احنا كده باذن الله خلصناها. ويا ريت كمان مره اللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس، علشان باذن الله يوصل لكم كل جديد، وكل حاجه انا بعملها تبقى في متناول ايديكم. واسيبكم باذن الله في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا احلى اخوات في الدنيا.